يا موجات. نعم يا لمي لي كل شيء في سكاكين ببيت المول يا اوام. اوام يلا امريكا. اسمعوني يا رجال، اكثر من اللي عمله الفرنساوي ما راح يصير، لذلك اياكم تكونوا جالسين عنا. احنا رجال بدنا نفهم الفرنساوي ايش كان فكر يعتب باب الحاره، بدنا نخليه يندم على اللحظه اللي بيفتح. بس يا زعيم ما عندنا سلاح يكفي. ولو يا بتحسين اللي بده يفوت على الحاره بده يندم، لو بدنا نقتلهم بالعصي. الله محيي رجال، قولوا الله. شرفوا عمي شرفوا. Nos soldats sont attaqués par Al-Saybah et ses hommes. C'est une ruse pour nous faire attention. Je ne sais pas, monsieur. بعطوه أكبر على الأمانة. Tout de suite, monsieur. Frank, c'est votre occasion. لا تمشوا للسيبة. ها؟ Absolument.